كيف تعاملتم مع خروج لاعبين من المنتخب المغربي، وهل أعددتم لاعبيكم للدعم الكبير الذي يلقاه المغرب من نحن نركز استعدادنا على فريقنا نحن وعلى ما سنقوم به، ونعتقد أن المغرب لديه فريق قوي جدا ولاعبوه يتميزون بمواصفات ممتازة وجودة عالية. كثير من اللاعبين يلعبون في أوروبا حاليا ونحن نحترمهم كثيرا، نكن الكثير من الاحترام، وأعتقد أنها ستكون مباراة جميلة جدا غدا. الجمهور سوف نلعب بصرف النظر عن الجمهور في الملعب. سيكون هناك الكثير من البرازيليين والمغاربة، هذا ليس جديدا. Vitor Sérgio Rodrigues da TNT Esportes. Você falou sobre leão e gato. Como o Brasil, qual a postura que o Brasil tem que ter تحدثت عن البرازيل num gatinho no jogo de amanhã. الأسد والقط، كيف يمكن أن تحول المنافس إلى تتغلب عليه؟ المغرب فريق ممتاز، لديهم مستوى عال جدا، وعلينا أن نقدم مباراة كاملة ونقدم بأعلى المستويات، ولا يمكننا أن نكون جيدين في الدفاع والهجوم وفي الانتقال من الدفاع إلى الهجوم. علينا أن نجيد كل هذه المهارات الكروية، أن نقدم في كرة القدم الحديثة. ليس هناك فريق صغير، المغرب هو أحد أفضل الفرق. هو بطل افريقيا، ولا اريد ان ادخل في تفاصيل. راينا انه في كاس العالم للانديه كان هناك اهداف كثيره جاءت من كرات ثابته، والآن نرى أنك تركز كثيرا على هذه المهارة في اللعب. نعم، أعتقد أن اللعب والتركيز على الكرة الثابتة هو استراتيجية جيدة، لأنه من الناحية الإحصائية 30% من الأهداف تأتي من الكرة الثابتة، ولدينا لاعبون يحسنون التسديد ويلعبون بالكرات الرأسية. هذه فرصة جيدة، ونحن نتدرب على ذلك بشكل كبير ونركز عليه، ونأمل أن يمكننا أن نحقق شيئا غدا. في آخر لقاء مع حكيمي كان هناك حديث عن أن المغرب وصل إلى مستوى يمكن مقارنته بالبرازيل، وقد تكون قد يكون في هذه البطولة تحدي كبير أنك تلعب ضد فريق بنفس مستواك. هل نقول ان المغرب الذي كان اضعف او ابعد بعيد عنكم اصبح الان قادرا على المنافسه؟ من المؤكد ان المغرب تحسن كثيرا، طريق اللعب تغير كثيرا، الجميع يمكنهم ان يخططوا للمباراه، وهذا ما تفعله المغرب، وقد قدموا اداء جيدا في السنوات الاخيره في افريقيا. لديهم لاعبون ممتازون ويمكنهم منافسة أفضل اللاعبين. ستكون هذه مباراة كبيرة، والبرازيل جاهزة وتريد أن تعود إلى القمة. أود أن أسأل عن مباراة الغد بشكل خاص. نحن نرى أنشيلوتي لديه خيارات مختلفة في الهجوم، وهو سيستخدم رافينها ربما على اليسار
حتى يكون كلاكما على اليسار، وقد نرى باكيتا في موقف مركز مختلف. ما الذي طلبه منكم أنشيلوتي؟ أعتقد أننا تأقلمنا بالمواصفات المتوفرة لدى كل لاعب. من المؤسف أننا خسرنا ويسلي، نحن نتمنى له الشفاء العاجل. لا يمكنني أن أقول الكثير لأن المغرب يمكن أن تشاهد هذا المؤتمر الصحفي وتعرف بعض أسرارنا. لم يتقرر بعد من سيبدأ في التشكيلة الأساسية، ولكننا نأمل أن يكون لنا مشوار متميز في هذه البطولة. نريد أن نلعب بتركيز كامل خلال 90 دقيقة، وستكون هناك تحدي كبير. لدينا 26 لاعبا مستعدون لدفع حياتهم من أجل البرازيل. بالنسبة لاستعدادات المنتخب المغربي ومباراتهم الأخيرة مع النرويج، ما رأيك في هذا المنتخب في السنوات الأخيرة؟ Marrocos sem dúvida é uma equipe que pode surpreender muito na Copa do Mundo, como já surpreendeu المغرب من المؤكد أنه فريق يمكنه أن يحدث مفاجآت كثيرة مثل ما فعل ذلك. لديهم لاعبون ممتازون مثل إبراهيم الذي لعبوا في ريال مدريد، ولاعبون أيضا يلعبون في دوري الأبطال. والمغرب تطورت بشكل كبير جدا، وسنقابلها غدا ونعرف ماذا ينتظرنا. O povo brasileiro, ele, claro, se acostuma a ver a seleção historicamente sendo protagonista dos jogos. الشعب البرازيلي متعودون على أن يروا المنتخب يكون أحد أبرز الفرق ويتميز بتحركاته، ولكن كرة قدم تغيرت، وريال مدريد كان لديه أسلحة قوية جدا في الهجمات المرتدة، وربما البرازيل يمكنه أن يكون هل يكون من المفاجئ أن لا يمتلك البرازيل الكرة؟ ليس هذا هو أهم شيء عندما تتحدث عن الإحصائيات. ما يهم هو تسجيل الأهداف، وكم تسجل، كم هدفا تسجل. الفكرة هي التحكم في سير اللعب والاحتفاظ بالكرة، وإذا لم يكن ذلك تلك الحيازة للكرة، ينبغي في مرحلة ما أن نسجل الأهداف. وكل منافسينا أيضا فرق جيدة. Aqui, Ludmila Kandal, CNN Brasil. Ontem o Alisson estava falando para a gente que o que passou e o que بالأمس سمعنا من أليسون وقال أن الماضي هو الماضي. نحن الأمر يتعلق بهذا الفريق حاليا وهذه البطولة. ما رأيك في هذا الفريق الذي يسعى إلى الفوز بلقب سادس؟ هو فريق قادر على المنافسة مع الجميع. يمكننا أن نواجه أي فريق. لدينا الكثير من الجودة في جميع الخطوط، الجودة الفردية والجماعية، ولدينا خبرة كبيرة. نحن واثقون بإمكاناتنا ويمكننا أن نواجه أي منتخب. قبل المباريات الكبرى في ريال مدريد، هل أنت لديك بعض الخوف أو الخشية الآن؟ الخوف هو مكون أساسي في الحياة. الخوف هو جزء لا يتجزأ من نفسية اللعب ومواجهة المواقف الصعبة. هذه طبيعة الأمور، ولذلك الضغط أمر ضروري وينبغي التعامل معه. قبل أن تأتي الناس كانوا يقولون أن كارلو أنشيلوتي
كان المدرب المناسب لمنتخب البرازيل. ما رأيك في ذلك؟ لا أدري، من الصعب علي أن أرد على هذا السؤال. من المؤكد أنني أشعر بأني سعيد بوجودي في هذه المسؤولية، وأن تتاح لي هذه الفرصة لأمثل البرازيل، وهو بلد رائع، وآمل أن أكون قادرا على أن أحقق النجاح. In italiano va bene? Sì. Perfetto. Ok, ottimo. Ti chiedo per Telemundo Estados Unidos, Stati Uniti. Volevo chiederti per Neymar. Come sta Neymar? Non lo abbiamo visto. أردت أن أسألك عن نيمار، كيف حاله؟ In questa settimana لم نره في التدريبات خلال الأيام الماضية هذا الأسبوع. هل يمكن أن توضح ما الذي يعنيه نيمار بالنسبة للفريق بشكل عام، وليس من الناحية الكروية ولكن من الناحية خبرته، لأنه لعب العديد من المباريات مع منتخب البرازيل. il più presto possibile. Pensiamo che l'aspettativa è che recuperi, che possa rientrare nel gruppo la prossima settimana. Quando abbiamo chiamato نيمار يبذل جهدا كبيرا لكي يتعافى سريعا. نأمل أن يعود للتدريبات في الأسبوع القادم. ونيمار أيضا مهم للفريق لخبرته، وهو نموذج وقدوة للاعبين الشباب. مساء الخير، أود أن أعرف منك حول ويسلي وإحضار إيدرسون، ما هو الدافع عن ذلك؟ أعرف أنك لن تتحدث عن التشكيلة. هل باكيتا سيشارك؟ do meu trabalho che è un agosto fazer perché è molto triste però إبعاد لاعب لأسباب الإصابة هذا ليس موضوعا جيدا. كان يعاني من إصابة خطيرة. وأندرسون escolher aos 26 era se chamar a 9 defesa ou a 8 e chamar 6 meios. وقد اخترنا أن نعزز دفاعنا. إذا بالنسبة لهذه الفترة أعتقد أننا لدينا ثقة من هذا القرار. إيبانياس أيضا يساعد، وإيدرسون يمكنه أن يساعد في وسط الميدان، وقد كان موسمه جيدا. كنت الأفضل في العالم، وكثيرون يتوقعون منك أن تقدم نفس الأداء. هل ستكون نجما في هذه البطولة؟ أنا لا يهمني أن أكون أفضل لاعب، أنا هنا لأساعد البرازيل لاستعادة اللقب. أنا أتحلى بتجربة أكثر مما كان لدي في كأس العالم الماضية، وأنا أريد أن أقدم بطولة كبيرة. عندما رأيتك تأتي إلى قاعة المؤتمرات رأيت أنك كنت متوترا نوعا ما. أنت مصدر فرح البرازيليين، وأعتقد أن الأمر معقد للدخول والمشاركة في مؤتمر صحفي قبل مباراة مهمة، وأنت أهم لاعب في المنتخب، وأنت نجم في ريال مدريد. تصور مدى صعوبة أن تكون هنا، وأنه أسهل لك أن تكون في الميدان. أود أن أرى تلك الابتسامة على وجهك. الجميع متوترون هنا. ما رأيك؟ ما هي الأجواء وما هي علاقتك بنيمار وغير ذلك؟ واستمر في الابتسام. ما الذي يمكنني أن أقوله حول تجربتي مع المنتخب؟ هذه أفضل أيام في حياتي. هم لاعبون ألعب معهم لسنوات مثل باكيتا وغيماريس ولاعبون آخرون هم إخوتي وأصدقائي، ونحن فخورون بأن نمثل بلدنا. لا شيء يقارن بذلك. ونيمار أتمنى له التعافي سريعا، وهو مع
معشوق الجماهير، وأنا تعلمت الكثير من نيمار، وكثير من الأمور التي يقوم بها هي محاولة لتقليده والاقتداء به. نتطلع إلى عودته. هو نصحني كثيرا، وآمل أن غدا كل ذلك التوتر الذي أشرت إليه سوف يتلاشى، لأننا نمثل بلدنا ونريد أن نعود إلى خوض كأس عالمية أخرى. نحن لدينا الفرح ونأمل أن نعبر عنه غدا.